وعلم وإذ قلنا أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا أسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها ولا تكونا من الظالمين
وإياي فاتقون
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة واركعوا مع أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله